الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول الذي قبله شيء، هو الآخر الذي بعده شيء، هو الظاهر الذي ليس فوقه شيء، هو الظاهر الذي دونه شيء. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. إخوتي في الله، إن هذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان، لا دار فرح وسرور، وإنها دار مرور وعبور، لا دار خلود ودوام. فلا يعلق بها قلبه إلا من كان جاهلا عن حقيقتها. قال الله تبارك وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. جاء في الحديث الشريف عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل وكانت في النساء. إخوتي في الدين، إن هذه الدنيا حفت بالشهوات واللذات، فلا تغتروا بزينتها وأسبابها، ولا تنخدعوا ببهجتها وزخارفها، بل باردوا إلى الأعمال الصالحة وسارعوا إلى مغفرة من الله ورضوان، كما قال الله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أحبتي في الله، أن نستعد للآخرة استعدادا كاملا. قال الله تبارك وتعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.